السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ هانين. مرحبا بكم مره اخرى في القناه ديالي. كما كتشوفوا في الفيديو غنقدم معكم اليوم خبز الدار بطريقه مغايره وبمكونات بساط وزايدين تقريبا على المكونات الاصليه على خبز الدار. كيجي بحال خبز ديال المخابز. وكما كتشوفوا بقاو معايا في الفيديو باش تشوفوا الطريقه وكذلك المكونات اللي غادي نحتاجو في هذه الوصفات اليوم. كما كتشوفوا البنات غادي ندوزو مباشره للعجن باش نعجنوا العجينه ديالنا. غادي نعطيكم مقادير في نفس الوقت الطريقه. كما كتشوفوا البنات غادي نحتاجو، انا ما غاديش ندير كميه كثيره، غادي نحتاجو تقريبا 400 غرام ديال الدقيق الفينو. كما كتشوفوا الدقيق الفينو هو داك الدقيق اللي كيكون تقريبا بحال السميده وهو رقيق. كما كتشوفوا ما غنديرش كميه كثيره كيف ما قلت لكم. دابا غادي ندير دقيق الفورس. تقريبا شحال غنقول لكم، غنديروا تقريبا غير شكل 80 غرام. غادي نديروه هو كي قلت لكم 400 غرام ديال دقيق الفينو كما كيجي على هذا الشكل. شفتوا البنات كيجي بحال السميده، هو رقيق. المهم كما كتشوفوا البنات عندنا هنا عفوا الدقيق قلت لكم 70 غرام، لا ماشي 170 غرام، تقريبا 125 غرام ديال الدقيق الفورس. المهم ماشي شي كميه كثيره، بغينا حنا غير يرطب لينا العجينه ديالنا. و غادي ندوزو تقريبا غادي نديرو واحد الحفيره هنا. غادي نديرو تقريبا جوج معلقات ديال الزيت. المهم الزيت، المهم غاديروا الزيت، غادي نديروا سكر سنيده. المهم سنيده ماشي ضروري منها، غير هو سنيده هي اللي كتعطيهم داك الحموريه اللي بحال ديال الخبز ديال الباتيسريات والخبز ديال المخابز. هذاك اللون الزوين اللي كيجي راه غير بسكر سنيده. تقريبا غنديروا في هذا القياس ديال الدقيق اللي درنا، غنديروا معلقه كبيره. غادي نديروا تقريبا الملح تقريبا معلقه صغيره. الحليب غادي نديروا كاس ديال الحليب يكون دافي. صافي البنات، وغادي نجمعوا العجينه. لكم البنات نفس الكاس باش عبرنا الحليب هو نفس الكاس باش غادي نعبروا الماء. وبالنسبه للماء نفس الكاس تقريبا، ما غاديش نديرو كله. المهم غادي نخلطوا العجينه ديالنا، وفي نفس الوقت الماء غادي نكبو شويه بشويه، حيت ديجا درنا الحليب خفنا نديرو لهاد الكاس كاملو وتجينا العجينه جاريه. المهم هو الماء كاين كاس درنا نيت في داك الكاس باش عبرنا الحليب. غادي نديروه شويه ولكن غنخلطوه هو الاول. نحاولوا نجمعوا العجينه هكا. انا هذه هي الطريقه اللي كندير ليه باش تجيني غير بهاد. كاين بزاف طرق ديال الخبز وبزاف المقادير، كل واحد كيعجن الخبز. المهم كديري هاد الطريقه. المهم كنسبس هاد الخبز ديالي وهاد السميده. اخر مكون اللي كندير وهو الخميره المعجنه. تقريبا غادي ندير تقريبا معلقه كبيره ديال الخميره معجنه. كما كتشوفوا هذا هو القياس ديال الخميره اللي درنا، تقريبا معلقه كبيره. المهم كنديروا عليها شويه الماء غير باش نخلطوها بحال هكا. وممكن انكم الا عندكم هذيك الخميره حبوب ممكن حتى هي كديروا نفس المقدار ديال معلقه كبيره وكديروها في شويه ديال الماء طايب، ماشي طايب بزاف، وشويه السكر باش تعطي المفعول ديالها. المهم بالنسبه للعجينه هي هذه.
كنجمعوها. خصنا العجينه ضروري نجمعوها عاد. كما كتشوفوا درنا داك الكاس كاملو. والماء كيبقى على حساب الدقيق. كاين الفينو اللي كيشرب، كاين الفينو اللي ما كيشربش، على حساب الدقيق. كاين اللي فينو كاع اللي ما يزيكش كاع هاد الكاس اللي قلت لكم. هو الحليب ضروري ديروا كاس، ولكن بالنسبه للماء هو على حساب العبار. نعم ماما، سيري عند خويا، سيري عند ماما. صافي كنجمعوا العجينه ديالنا بحال هذا الشكل. المهم خصها تكون خفيفه البنات العجينه. ها خصها تكون العجينه خفيفه كما كتشوفوا. وحاولوا ما تجريوهاش البنات باش ما تزيدوش الدقيق. دابا تشوفوا البنات غتكون ساهله في الجميع وفي كلشي. غير المهم خصها تدلك. هذا هو القوام ديالها. كتكون شي شويه قاصحه، كتكون قاصحه ماشي بحال العجينه العاديه. المهم كتجمع لينا ما كتلصقش كما كتشوفوا بحال هكا. صافي كنديروا لها شويه الزيت، من غير هذيك الزيت اللي دخلنا فيها كنزيدوا فيها شويه الزيت كما كتشوفوا البنات بحال هكا. صافي كنخدموها بحال هكا. خصنا ندخلوها فيها بحال هكا. صافي ملي كتجمع نحاولوا ندخلوا فيها الزيت. نحاولوا ندلكو، وحنا كندلكو وحنا كنزيدوا شويه الماء، شويه الماء دافي، غير شويه. في هذه المرحله هي فاش كنزيدوا الماء. المهم بقاو معايا البنات حتى تشوفوا الطريقه. المهم انا هاد الطريقه كندير لها ليها باش تدخل فيها هذيك الزيت وهذاك الماء اللي زدنا. من بعد عاد غادي نبداو ندلكو فيها. صافي البنات هنا غادي نبقاو كندلكو. هاد البنات هاد الطريقه فعاله 100% بحال الا عجنتيها في العجانه. المهم الناس اللي كيقولوا الخبز وكيستقر في العجانه، لا البنات الا هاد الطريقه اللي كتعجن كتصدق زعما واخا تيخرج لك بحال الخبز ديال المخبزات. المهم الطريقه راه البنات مضبوطه وغادي تشوفوا النتيجه في الاخر. ولكن هي كتبغي شي شويه ديال الدليك البنات. من بعد ما دلكتها كيكون هذا هو الشكل ديالها. المهم كتجي هكا رطبه. شفتوا البنات القوام ديالها كي داير، شي كي دايره فيها الخيط، ها شي كتجبد. المهم البنات غادي نخليوها تختمر. المهم نعطيوها حقها تاع الخموريه. بالنسبه لي انا مزروبه حيت اصلا الغدا يطيب ضروري ما يوجد لي، خصني الخبز يطيب لي دغيا. انا ديجا شاعله الفران، غادي ندخلها دغيا باش تعطي دغيا الخمره ديالها باش دغيا تفور. وباش تشوفوا الطريقه ديال الدلك ديالها والتقراص ديالها وخليكم معايا. وكما كتشوفوا البنات العجينه ديالي ها هي خمرات، درت لها فيلم المونتاج. شوفوا البنات صافي البنات كنخدمها باش نخرج منها هذاك الهواء، خرج منها الهواء.
صافي صافي. غادي نقطعها على حساب الكميه اللي بغيت. غادي نديرهم غير خبيزات صغار. المهم كما قلت لكم درتها في الفران، سخنت الفران على وعلم باش هكا. المهم غادي شوفوا البنات تقريبا البنات خرجت لي 7 الخبيزات. المهم كما كتشوفوا البنات ما غادي نحتاج ليها لا دقيق ولا والو. هكا غادي نجمعها البنات بحال هكا. المهم الا بغيت نديرها غندير شويه ديال الدقيق فينو بحال هكا، ماشي بزاف غير شويه. الا كاع ممكن نلولبوها. انا بغيت غير هذيك السميده يكون من فوق، ممكن نلولبوها حتى بالسميده. شوفوا البنات وكما كتشوفوا البنات هاني كملت لهم التلوليب. غادي نعاودو نغطيوهم، المهم غير خمروا ليا، غنغطيوهم مزيان يخمروا ليا. كما كتشوفوا البنات ها هو الخبز ديالي خمر، وجدت ليه الطاوه فاش غندخلو للفران هي هذه. المهم الفران دابا راه شعلته، دابا غادي نوجد معكم غير الخبز ديالي. المهم هو كاينين جوج طريقات باش نقرصوا الخبز. ممكن انك تقرصيه اما بيديك ولا ممكن انك تقرصيه بالدلاك، ماشي مشكل بحال. المهم حاولي انك ما تقرصيش بزاف. هو بالمدلك احسن، غير انا ما عنديش كندير بالمدلك، ما عنديش اتساع. ما كيعطيش حتى الخبز، ما كيديرش دوك بلاصه الصبيعات وداكشي، كيكون الخبز في المتناول وزوين بالمدلك. صافي غنبقاو على هاد الطريقه البنات حتى نكملوا الخبز ديالنا كاملو. المهم كنديروا ليه شويه السميده، ما نكثروهاش بزاف، ماشي السميده، شويه الفينو غير شويه. المهم نحاولوا ما نعوجوش. المهم البنات هذا هو الشكل ديالو. المهم كنكملوا هكا شويه، اصلا ما كتلصقش كلها. كتكون واحد النبيلات.
شفتي البنات خدامه بيد وحده وهازه بنتي بيد وحده بلد الاخرى. ما بغاتش تسكت وخفت العجينه تخسر ليا بالخميره، خفتها تقربوش ودي ليا ديك القشره الفوقانيه، داكشي علاش خدامه بيد وهزها بيد. ايوا هادشي اللي عطا الله، ما كاينش العوين. صافي البنات كتجي على هاد الشكل. المهم كنبقاو البنات حتى نكملو العجينه ديالنا كامله. وكما كتشوفوا البنات راني ساليت الطلق ديال العجينه ديالي. كما كتشوفوا هذا هو الشكل. كتشوفوا البنات انا رجعت لكم بعد ما خمرات العجينه ديالي. شوفوا البنات شي كيتنفخات. المهم اول حاجه كما كتشوفوا كنفلحوها بحال هذا الشكل مع ماما كنمشيو بحال هكا كلها هي. نعاودو نديروها بحال هكا. هكا المهم صافي بحال هذا الشكل. المهم تعاودوا ديروا لها شي زواقه اخرى ولا شي حاجه. المهم انا هذا هو الشكل كيف بغيتها كيف ما كتشوفوا. المهم الفران ديالي كما قلت لكم راه شعلته دقيقه غندخلها للفران وخليكم معايا باش تشوفوا الشكل ديالو النهائي. شوفوا البنات هذا هو الخبز ديالي كيف ما كيجي رائع بهذا الشكل. شتي البنات كيجي زوين البنات. كنتمنى انه يعجبكم الوصفات اليوم تعجبكم. وما تنساوش البنات انكم ديروا لي ابوني وتخليو كومونتير الى عجبكم الفيديو واللايك. والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه عليكم.